القصة المثيرة جدا هي قصة بديعة بنت ريا وسكينة. فقد طبعا في عايزين نعرف، عندنا شغف كبير عايزين نعرف بديعة ديت راحت فين بعد أمها وخالتها وبقية أفراد العصابة ما حصل فيهم حكم الإعدام. هنعرف في الفيديو ده بديعة جرالها إيه. يلا بينا يلا بينا. بديعة بنت ريا وأبوها كان حسب الله سعيد، وكان دورها إيه كان دورها وإزاي عاشت ومع مين عاشت، ده اللي هنعرفه دلوقتي. القصة بتبدأ بأقوال بديعة، وتتطرق لكيفية إحضار بديعة لقسم اللبان وملابسات وحضور بتكليف من الضابط إبراهيم حمدي. بعد جاب بديعة قال للصول العجوز محمد الشحات روح هات بديعة. وفعلا كانت أقوال بديعة أقوال فاصلة، هي اللي كانت السبب في شنق وتنفيذ حكم الإعدام في بقية أفراد العصابة والسول. وطبعا اليوزباشي إبراهيم حمدي كان وقتها حاجة كبيرة جدا لأنه قدر إن هو يعمل كده. ودي صورة لبديعة بنت ريا وسكينة مع أمها ريا قبل تنفيذ حكم الإعدام بيومين اتنين بس. فالنيابة حصلت على اعترافات كاملة من كل أفراد العصابة وعشان تقدمهم للمحاكمة. وفعلا أفراد العصابة كلهم اعترفوا بجرائمهم. وطبعا هوريكم صورة دلوقتي بديعة مع جدتها اللي هي أمها وإزاي كانت بتعامل. طبعا عندما علمت أو جدة بديعة باللي بديعة عملته، إن هي اعترفت على بنتها وخالتها وكل أفراد العصابة، طبعا شاطت وبدأت في إن هي تسيء معاملة بديعة وتضربها وتذيقها كل أنواع التعذيب والعذاب، لأن هي كانت السبب في تنفيذ حكم الإعدام في بناتها الاثنين وجميع أفراد العصابة. فطبعا بديعة تعمل ايه؟ كانت خايفة جدا، كانت عمالة تكويها بالنار وبتوريها كل انواع العذاب. فهربت للصول محمد الشحات، والتي هي يعني كانت بتشوف منه حنية وشايفة ان هو بيبقى خايف عليها وبيطبطب عليها دايما. فراحت واشتكت له من جدتها، وان هي بدأت ان هي تسيء معاملتها وان هي خايفة جدا ان هي تموتها. فقال لها ما تخافيش، وخدها معاه وعيشها معاه في منزله مع مراته، لان مراته كانت مريضة ومشلولة عندها شلل نصفي، وكانت بديعة بتخدمها وكانوا بيعاملوها معاملة كويسة جدا. وبعد كده بعد الحكم النهائي بالقضية تضمن الحكم ان هم يحطوا بديعة في ملجأ العباسي للأيتام ولرعاية الأيتام. فملجأ العباسي ده كان موجود طبعا في اسكندرية زي ما احنا عارفين. وطبعا اترقى كل اللي اشتركوا في القبض على العصابة، ومنهم الصول محمد الشحات اللي هو كان بيحن على بديعة واللي هو كان واخد بديعة عنده قبل ما تروح الملجأ. ولأن لما صدر الحكم النهائي تضمن ان هو لازم بديعة يحطوها في دار الأيتام في ملجأ العباسي لرعاية الأيتام. السول محمد الشحات بعد ما ترقى طلب ان هو يروح بنفس الملجأ اللي فيه بديعة. طبعا السول محمد الشحات طلب ان هو يروح الملجأ علشان يحمي بديعة من شر المشرفة بتاعة البنات اللي كان اسمها السيدة سليمة الفقي. لأن طبعا كانت السيدة الفقي كانت بنت عم سليمة الفقي بياعة الجاز اللي هي من ضمن ضحايا ريا وسكينة. عشان كده هي، لأن طبعا بنت عمها أم بديعة قتلتها ماشي، فكانت من ضمن الضحايا. فكانت طبعا مش طايقة بديعة خالص، وكانت بتعذب بديعة وبتعاملها معاملة سيئة جدا جدا. فكان دايما محمد الشحات اللي هو الصول محمد الشحات كان بيدافع عن بديعة، لأن الست دي كانت بتكرهها جدا. طيب، الراجل ده كان بيعمل ايه دايما؟ كان بياخد بديعة لان مراته كانت مشلولة، فكان في سرداب تحت الملجأ، وعرف بديعة بيه، وكان دايما بيهربها من السرداب ده. السرداب ده
فكان السول كان محمد كان بياخد بديعة تخدم مراته، وبعدين يرجع يجيبها الصبح تاني من نفس السرداب برضو، عشان محدش يكتشف ان هو بيهرب بديعة من الملجأ بالليل ويخليها تبات مع مراته، وبعدين الصبح يرجعها تاني. فطبعا وكانت الست السيدة الفقي اللي هي كانت مشرفة البنات في الملجأ دي، كانت بترش شعر البنات دايما كل يوم سبت بالجاز، وبعدين يوم الحد بيستحموا في حمام الصحة العمومي كنوع من أنواع النظافة يعني. وكمان هي كانت بتزود من موارد عيلتها، لأن مواردها كانت مشهورة ببيع الجاز. وكانت لبديعة صديقة حميمة جدا، وهي صديقتها الوحيدة، كان اسمها نجية، بتعيش مع جدتها الضريرة ببدرون جنب بيت ريا وسكينة باللبان. وفي يوم من الأيام نجية اتسحبت مع بديعة داخل الملجأ. بديعة عرفتها بالسرداب اللي في الملجأ، ودخلت الملجأ مع بديعة. وفي اليوم ده حصلت كارثة. حصلت كارثة لما تسللت ناجية مع بديعة إلى داخل الملجأ من خلال ممر تحت الأرض، طبعا بيوصل للبحر أسفل الكورنيش. وطبعا كان مكتشف السول محمد من زمان، وعرف بديعة عليه عشان تخرج بالليل تبات مع مراته وترجع الصبح زي ما قلنا. لكن في اليوم ده شبت حريقة بالملجأ. ليه؟ لأن السيدة الفقي اللي هي كانت بتحط جاز في شعر البنات طبعا تسببت في حريق هائل. الحريق ده خد كل اليابس والحي وكله، والأخضر واليابس، وكل حاجة في الملجأ اتحرقت بما فيهم البنات اللي موجودين في الملجأ والعاملين اللي موجودين في الملجأ. وكان طبعا نجا السول محمد. والسول محمد مفاجأة، السول محمد أثناء الحريق كان بيحاول ان هو ينقذ او ما يمكن انقاذه، وفعلا لقى بديعة مرمية في الارض وكان مغمى عليها او مغشي عليها، فخدها بسرعة ووداها بيته من الممر اللي تحت بالسرداب اللي تحت الملجأ، وراح بيها بيته. وبعدين في منطقة بحري من غير ما يلاحظ حد. وبعدين لما حصلوا أعداد الحريق وأعداد الناس اللي الجثث اللي كانت متواجدة في الملجأ، لقوا إن هم كاملين، فما خدوش بالهم من، لأن طبعا إحنا لو نتذكر إن ناجية اتحرقت، صاحبة بديعة اتحرقت في الملجأ، فحسبوها إن هي بديعة، وبكده العدد كمل، فما شكوش إن في حد ناقص في الملجأ عشان يدوروا عليه. وبكده طبعا فرح جدا السول محمد الشحات، لأن بديعة تم استبعادها خالص او ما شافوهاش وحسبوها من الميتين. وجدة بديعة السول محمد الشحات فهم جدة نجية، لان جدة نجية فهمها ان حفيدتها ماتت نجية، وقال لها ما تقوليش عشان هنسموا بديعة نجية. وهي الست طبعا كانت عمية، فطلبت من السول محمد الشحات وقالت للسول محمد الشحات ان النجية كان ليها ميراث من اهل ابيها، وانا عايزاك تاخد الميراث ده تديه لبديعة. جدة نجية قالت للسول محمد الشحات ان نجية ليها ميراث من اهل ابوها في الصعيد، وانا هربت بالميراث ده، كان في حق، وشلت الحق ده وجيت بيه اسكندرية، وسكنت جنب ريا وسكينة واهل بديعة. وطبعا تسولت وعشت على العطايا والهبات اللي بيديها لي الناس، وعشان ما يحسوش ان عندي حاجة ممكن اتعرض للخطر انا ونجية. بما ان نجية ماتت، فانا متبرعة بالميراث اللي هو الخاص بنجية لبديعة. وبالفعل خد الفلوس محمد الشحات، وطبعا عشان ما ينكشفش الموضوع خد بديعة اللي هي دلوقتي اصبح اسمها نجية، خدها وراح القاهرة. وكان طبعا السول محمد طبعا احد جيرانه بيعلم بامر بديعه، لان هو كان بيعمل كاتبا بالمحكمه ماشي. وانتقلوا الى القاهره، وطبعا بقى اسمها نجيه. وقام بابلاغ جده نجيه وحكى لها على كل حاجه تمام.
وطبعا نجية لاقت ربها. وعاشت بديعة باسمها المستعار اللي هو نجية في القاهرة بميدان سيد سعيد بالسبتية مع الصول محمد اللي أصبح ضابط، واستعان ببعض أموال نجية لعمل مشروع. استعان الصول محمد الشحات بجزء من أموال ناجية اللي هي بديعة، وعمل إيه بقى؟ عمل وكالة لتشوين البضائع اللي كانت بتيجي لمينا بولاق لحين قيام التجار لنقلها لمخزنهم توفيرا للمال اللي كان بيدفع للمراكب المحملة لحين إتمام عملية النقل معا منها، يعني لقلة وبطء وسائل النقل المتوفرة في الوقت ده. وبناء على نصيحة من الحاج رمضان العطار اللي كان صاحب محمد الشحات، الصول محمد الشحات. ومرور الوقت تمكن المرض من الضابط محمد الشحات، وأشرك بديعة في العمل عشان تساعده. جاب بديعة اللي هي اسمها نجية عشان تساعده في العمل. الصول محمد الشحات جاب بديعة اللي هي نجية عشان تساعده في الشغل، ان هو ما يأمنش حد غيرها، وعرفها على الناس في الشونة، وعرفها باسم وعرفت باسم المعلمة نجية، ماشي، بنت الضابط. ومسؤوليتها زادت طبعا لان العمل تطور في الوكالة للتجارة بجانب التخزين لصالح الغير. الامر اللي استدعى تعيين لازم طبعا شونة كبيرة كده ووكالة كبيرة لازم يبقى لها محاسب، فعينوا محاسب مالي للوكالة. تم تعيين السيد ابن أحمد أفندي العسيلة، وكان كاتب في المحكمة وكان عارف سر بديعة. والسيد العسيلي أحب بديعة، وبديعة كانت جميلة جدا، كانت أجمل فتاة ببولاق، كانت أجمل بنت في بولاق. وطبعا نشر عليها شباك الحب، وفعلا استطاع ان هو يعني يكسب قلبها وتزوجها من وراء أبوها خوفا من أبوها لأنه مش هيرضى. وبعد أبوها ما مات أعلن زواجه من بديعة. طبعا الراجل اللي هو اسمه السيد العسيلي اللي اتجوز بديعة ده كان عنده مظاهر انحراف، كان راجل منحرف واخلاقه مش مظبوطة، بس محدش لاحظ الكلام ده وقتها. وتعرف على بعض اليهود اللي كانوا في مصر في الوقت ده، وكانوا بيكنوا العداوة قوي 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 للوكالة بتاعة الصول محمد الشحات اللي أصبح الضابط محمد الشحات اللي هو أبو بديعة، اللي هو أبو نجية قصدي، واللي أصبحت بديعة اللي أصبحت ناجية. وكانوا بيكرهوا الوكالة دي ونفسهم إن هم يولعوا في الوكالة دي وإن الوكالة دي تختفي من الوجود. فكانوا عايزين يضيعوا الوكالة دي، فلأن هي ضيعت عليهم مبالغ طائلة من اللي هم كانوا بيرابوا التجار، وفي الآخر التجار ما يعرفوش يدفعوا، كانوا بياخدوا البضائع بتاعتهم. المهم يعني عايزين يقضوا على الوكالة دي، واللي كان بيساعدهم في الموضوع ده هو جوز بديعة من غير ما يعرف، لأن هم استميلوه وكانوا ودوله البكوية عشان يعرفوا يستفيدوا من وراه. وكانوا كانوا بيشربوه الخمر وبيعلموه أشياء أكثر انحرافا. وكان بيدوله فلوس وياخدوا منه كمبيالات عشان يعرفوا ياخدوا منه الوكالة. وفعلا طلبوه بالكمبيالات ديت وفاء للديون. طبعا طلبوا منه تسديد الكمبيالات دي. فطبعا السيد العسيري اللي هو جوز بديعة معرفش يسدد. طيب نعمل ايه؟ نخلي ايه؟ قالوا له طيب احنا بالفلوس اللي لينا عندك احنا هنشون عندك بضايع في الوكالة نظرا لتسديد ديونك ديت. وكانت البضايع دي عبارة عن بلح داخل تلاليس قماش كده كبيرة. طبعا التلاليس الكبيرة دي كان فيها أسلحة اليهود كانوا بيهربوها لغزة عشان ينفذوا حلمهم أرض الميعاد بعد وعد بولفور ما اتنفذ. وكانت الوكالة دي أأمن مكان، ولأن سمعتها كانت كويسة جدا، وسمعة المعلمة نجية اللي هي بديعة وزوجها وأبوها الضابط محمد الشحات كانت سمعتهم كويسة جدا، وكانت الوكالة كويسة جدا. فكان ده مكان البوليس السري والسياسي اللي كان بيتعقب اليهود، لا يمكن كان يجي في باله ان الوكالة النظيفة دي هيبقى موجود فيها أسلحة بيخبيها اليهود. وعاد السيد العسيلي لرشده
طبعا السيد العسيلي اللي هو جوز بديعة يعني رجع لعقله تاني، وترك بقى الحاجات السيئة اللي كان بيعملها والمنكر بقى، وحس ببيته ومراته وأولاده. كان ليه من بديعة عيلين، وتاب عن شرب الخمور، ورجع لمراته بديعة وحملت منه للمرة الثالثة. وبعدين بدأ الديون وخلاص بقى يتلاشى، مفيش غير كمبيالة واحدة. قال لليهود أنا هسدد لكم الكمبيالة دول. قالوا له اصبر طيب، احنا هنشون عندك مرة كمان وبضاعة، وبعد كده هندوك الكمبيالة اللي فاضلة. وفعلا شونوا عنده بضاعة، وراحوا بلغوا البوليس عليه عن وجود أسلحة ومخدرات متخزنة في الوكالة بتاعته. وفعلا لما فتش البوليس لقى الممنوعات دي موجودة في الوكالة، فتم القبض على السيد بكي العسيلي. والسيد العسيلي شال المسؤولية كلها من نفسه، لأنه عارف إن بديعة ملهاش ذنب بالموضوع ده. ما كانش فيه مخرج لخروج السيد بيك من القضية ديت إلا باعتراف اليهود بأن البضاعة الممنوعة دي بتاعتهم. وعشان كده بديعة حاولت تستميل حد من اليهود، كانت شايفة في عينيه نظرة شهوة تجاهها. كان اسمه يوسف الشامي، كان بينظر لها نظرة اشتهاء كده. وكان ليه ابن أخت كان بيصرف عليه وعلى تعليمه علشان يخليه عالم في دولة إسرائيل لما يهاجروا، لأن دولة إسرائيل الفقراء مش هيبقى لهم مكان فيها. فكان الولد ده نقطة ضعفه. وبعدين هي ضغطت عليه، قالت له ماشي، يعني ايه، انا هبقى معاك بس ان انت تطلع جوزي من السجن. وطبعا وتعترف على اليهود التانيين بانهم اصحاب البضاعه. وبالفعل استطاعت ان هي تحقق هدفها من غير هو ما ينول منها اي حاجه. طبعا هو اتغاظ منها جدا جدا جدا، وبدأ يهدد بديعة، لأن بديعة كانت بتحاول تستميله. فبدأ إن هو يجيب اليهودي ده، جاب مصور يصورها هو وهي من غير هي ما تعرف، يصورها في أوضاع مخلة معاه، يعني في حالة إن هي لو رفضت يفضح أمرها. وفعلا رفضت بديعة بشدة. تعمل ايه عشان تتخلص من الراجل اليهودي ده. هي مش قادرة ان هي تعمل الغلط الكبير، فراحت مموتاه بنفس طريقة ريا وسكينة. وراحت كان في زمان على حاجه اسمها ظنت بديعه ان هو مات، في حين ان هو ما كانش مات. كانت بتغطي ازازه التلج ديت الشمبانيا دي، لا كان في طبعا كان هو مولع نار الراجل بيها وكتبت انفاسه، وهي بتكتب انفاسه باحت وكان الخشب ده طبعا بديعه اتحول ريا وسكينه معاش، ولا كان اللي يعمل مع بديعه كده. ولما سكت خالص وقال ان هي طبعا انتوا عارفين مكر اليهود، فعمل نفسه ميت خالص. وصل البوليس ما بديعه صدقش طبعا سابته الجمله اللي مكتوبه دي، لانهم جريت يعرفوا ان وظن ظنت ان هو مات خلاص بقى. فظنوا ان هو واحد سكران وبياخد مخدرات، وقيدوا الجريمه ضد مجهود الا شخص واحد فقط بس، هو الضابط ابراهيم حمدي، لانه كان عارف ان بديعه عايشه. وفعلا راح لبديعه، بس لقى بديعه كانت حامل في الشهر الخامس، وكانت تعبانه جدا جدا. وقالت له ان انت يعني ايه، انا هسلم نفسي كل حاجه بس بعد مولد، وبعد ما اشد حيلي شويه لان انا مش قادره اقوم من مكاني. وكان هو عنده رحمه، وفعلا سابها لغايه لما يعني ايه يعني بس كان مراقبها علشان يقبض عليها. لكن العناية الإلهية أنقذت بديعة، لأن بديعة كانت مظلومة، وبديعة ماتت وبعد صراع كتير جدا. وطبعا اتقفلت القضية بموت نجية اللي هي بديعة. وبديعة طبعا كانت قصتها المشهورة جدا